واش خاصك؟ واش خاصك؟ تعرفوا رؤوف؟ شكون؟ هذا رؤوف. السلام عليكم حبيبي. سلام، ça va صاحبي، لاباس؟ طالع مستوى كبير هذا رؤوف، على بالك؟ لا، صغير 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 هذه. صغير؟ قل والله. même عنتر صغير، non، كيف كيف. اوه، niveau واحد. اه. ريقل ريقل، لا خليك. اديب يعرف كاع اديب وحافظ كاع les calibres تاعنا. المفيد عنتر نعرفك بالسيد انتيك هذا والله. هذا رؤوف. آه. اه حبيبي يا. انت وري له المليار يا اخي، انت لازم كي يجي واحد جديد توري له. لازم ما توري له المليار، ليك ليك. كلنا نوري له ياسر اخويا العزيز، هو مليار ليك. اوني كما والو صح. ليك ليك. ça fait plaisir يا اخو، ça fait plaisir. plaisir بالذراع، كيفاش ça fait plaisir؟ انت مقود خو. ça fait plaisir، ما ça fait pas plaisir حبيبي، سامحني يا خويا العزيز. هكذا. آه. يا عنتر عاقل عاقل، علاش راك تدنا اليوم؟ ça va ça va، لاباس خويا رؤوف، سمعت حتى صاحبي، مرحبا بك هكذا. ربي يحفظك خويا، صحيح. وين تكون في Alger؟ وين؟ محمديه. هكذا، في المحمدية ثاني. لا لا، ça va لاباس، المحمدية يا خرج من العزيز. مليح العاصمة رؤوف. لا، جينا جديد، عندي 3 سنين ملي جيت يا اخو. انا منين جيت رؤوف؟ اه. منين جيت صاحبي انت؟ ما بالي يا اخو، شغل مشيت لحقت حبست. لا لا، اصلك منين d'origine؟ انا ولا نهضر مع فوبيا، نهضر معاك رؤوف، كيف صاحبي؟ مش راقع مش راقع حبيبي. مش راقع، جيت الحماديه المحمديه. ايوا. اخويا انت اكثر من حسناوي رؤوف، والله العظيم اكثر من حسناوي. لي ريت واش رؤوف؟ يا شحال عمرك؟ عنتر تروح تزور رؤوف في المحمديه، تروح تزور. والله غنزورك سمعت صاحبي، والله مرحبا به. لا عزيز، لا عزيز، صحيح. والله مرحبا بك صاحبي والله. normal رؤوف، ما توسوسش، يدير عندك ضيف normal. ها ضيف، ماشي مشكل حبيبي، ماشي مشكل. هذا ضيفه. اخويا ça fait plaisir والله، سمعت صاحبي، مرحبا، راك خونا صغير كما يقول. ربي يحفظك خويا، ربي يحفظك. شحال قلت تاعك رؤوف؟ هذه لا لا لا، هذه هكذا. راهو يساوي. اذا ولات هكذا. او يساوي. لا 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 لا. صح، عم يقولوا لك يا. والله غير واحد كتبها برك، بس هذيك كي شغل قريتها برك، واحد برك والله واحد. نقول لك على حبيبي، parce que انا قصير يا اخو، فاهم، compressé، شايف. ورا مشكل، normal قصير، ورا مشكل. السلام عليكم، هذا normal، ما عنده حاجه، هو قصير عادي normal، انت ما لا لا، هذه قصة حبيبي. لا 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 لا، normal خو. فيها والو هذه، عادي normal راه خويا العزيز، عادي. انا والله غير متر 78، عادي normal، وكون كنت قصير قصير normal. قلت لك تسمى عنتر ما يهموش طول، عادي. لا بالي تسمى كي اسمع، انت رؤوف هكذاك واقف. يا صح صح، علاش تضحك؟ صح، علاش تضحك؟ علاش تضحك؟ لا لا، قاسها يا اخو، لا. انا واقف يا اخو. قاسها ولا قاسها. اسمع، ليك ليك ليك، عنتر كي شرا هكذا، كي يدير لك هكذا عنتر، عرف باللي. والله شوف رؤوف، اقسم بالله ما يحتاج حاجة صاحبي، والله غير نجي صاحبي، قسما بالله. الله ربي يحفظك صاحبي، صحيت يا. ça fait plaisir، ما تحسش ما والو، كاع خاوه كاع خاوه كاع خاوه صاحبي. معليش، à l'aise à l'aise، اديب اسكت حبيبي، معليش. علاش بصح علاش ديك الكلمة تعاود؟ ما فهمتش يا اخونا. وشنو؟ هاك تعرفها حبيبي. شكون في ليباناني؟ في ليباناني راهو، انا نهضر معاك sérieux في ليباناني. اه. ولا نحكي معاك sérieux parce que راح نسقسيك تما برك. ولا sérieux sérieux sérieux. تعرف موح بيتزاريو، موح بيتزاريو تما ساندويتش. وين هذه؟ وين في باناني؟ في ليباناني، c'est tramway، arrêt tramway. اه. Aucune idée. ما راكش ولد سلسبيل، ربي يحفظك، ما راكش ولد ليباناني حي الموزيه. والله aucune idée يا. رؤوف، روح زور عنتر انت تاني، روح لعنده. وين راك نجي لعندك رؤوف؟ قسما بالله نجي صاحبي. نجي لعندك، ها رؤوف يا. معليش. كيف تاع ليباناني هنا يعرفوه. موح ما كاش اللي ما عرفوش تما في les bananes. خليك يجي لعندك رؤوف normal. نجي لعندك رؤوف. لا معليش، تكون معايا اديب، نروح انا وياك. اقسم بالله نجي معايا صاحبي، نجيب المليار ونجي ها. لا لا، يعطيك عادي. دراهم كاع. لا لا، تكون معايا اديب، تكون يعطيك معايا اديب. دراهم. تكون معايا اديب. انا ما انا خاطيني. لا، انا لا، عم مش كي طلع قال لك شحال الطول تاعك هو وجبد لك دراهم. لا لا، نسحقك خويا اديب، نسحقك يا اخي. بصح رؤوف، علاش تضريني في la salle musculation؟ إيه. وما تهزش la taille، تخدم la taille صاحبي. لا لا، هكذا انتيك يا من بعد نولي نبان شغل مربع يا اخو، فاهم هكذا. ça va، راك la taille تاعك شابه. بصح ماشي entraîner شويه، puisque علاش عنتر تاني جايب روحو تسمى باش راك تعرف. والله يا اخو صافي les bananiers، صافي les bananiers. صح يا اخي. كيف في les bananiers ما تعرفش خويا موح؟ ما صافاش، ما كاش منها كاع. والله خلاص، غدوه ان شاء الله نحوس عليه يا اخي. صح، نتلاقاو غدوه، نتلاقاو ثم في les bananiers. ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله. عند اسماعيل مولاتي، تعرفوا بولعي؟ اسماعيل مولاتي، اه. وين جاي اسماعيل مولاتي؟ جاي في les bananiers. وين exact؟ في les bananiers كيما exact. ترامواي، كيما ترامواي. وهذاك هو موح، قدامه موح، فاصل ليه موح. خلاص مريقله يا اخو، مريقله. تسمى حتلاقاو رؤوف. حتلاقاو. لا لا حبيبي، انا ما يعيطوا لي يا اخو، فاهم؟ لا لا، normal حتلاقاو. لا لا، ما يعيطوا. معليش ليك، ديروا dédicace الاديب برك، ديروا dédicace شباب، ديروا dédicace شباب هكذا باش يا اخو. ما راحش تتلاقاو خو. لا، بزاف بزاف صاحبي، والله بزاف يا اخو. عندك les messages بزاف راهو. ماشي les messages. ضربوا دوره، ضربوا دوره l'équipe، ومن بعد. لا، ماشي نضرب دورة. العزيز رؤوف، العزيز ربي. خويا العزيز، ربي يحفظك خويا عنتر. لا. هاي صح خويا العزيز، صحيح. صحيح، السلام عليكم. رؤوف، تبع بخير. ومن بعد اخويا، صحيح خويا. اخويا رؤوف، صحيح. انا دوكا جات يسرى. دوكا انا جات عندي هادي، عرشت لي هادي، ما شوكاتني يا اخو. فوبيا. هادي جات واحد القوريه دوكا قالت لي راقده العياط وانا ما كنتش نعيط. ما تقعدش. كنت نضحك يا اخو. وغدوه والجوله الرسمية كيف ديرها في زنزبار؟ ماشي غدوه يا اخو. وقتاش le premier؟ شحال رانا في la date؟ في 31 هاد الشهر خو.